ممكن يتصلح. السلام عليكم. استنى كده، معانا فانوس مكسور، بس تخيل كده الشكل اللي هوريهولك ده ممكن يتصلح. انتوا شايفين ده الباقي فانوس الرينو، تمام؟ من تحت انتوا عارفين اللي في الانسجام من تحت ده اللي فاضل منه. تخيل ده ممكن يبقى فانوس تاني، هينفع يبقى فانوس تاني؟ هنشوف كده مع بعض في مركز ابداع مع فوتوغرافر مناع نقدر نرجع الفانوس ده نحييه تاني ولا لا. تعالوا نشوف الكلام ده، يلا بينا. يا جماعه الفانوس اهو بعد ما جمعناه انتوا شفتوه كان متكسر حتت، بفضل الله رجعناه تاني. تمام. فانوس الرينو فانوس الرينو اللي هو الكابتشر، تمام. كانش ليه باغه، الباغه كلها كانت مكسره تحت وفوق. عملناه وجمعناه، اساسا هو كان تحت كان كله متكسر، شفتوا الفيديو دي في النهايه. الحمد لله. السلام عليكم.